سلام كمي تصنيحكم كبرات تخطاتلتي لومون أزي حماق زينا تسمع له كان إيرترا حونا كنت تقاتل إذا حبر زلو بعلت عسران سلستن سنبت معالتي أب جزء تقتلو كم استرخبه أب إيرترا نلعل شمون تدك آنستيو اندع عمت أن بفيديو زقادح إيرترا ون كم تتحازي تقليتو أفتح موبايل تطاوي عملتنا فتسمع هذا فيديو مليء وانزنا بلاقن أزي راح يكونن قداي أدوناي ون أزيو أزرارابي زلو نتقراي واقاخف لأيون اندات بحاليو አዶናይን ተጠንቅቀን ካልያዝነው ቤተሰቦቹ ይሄን ልጅ ዋርን ካላደረጉት የትግራይ ህዝብ አገብበል ስነ ስርዓት ያዝረጋበል ካላለው አዶናይ ትግራይን ዋጋ ያስከፍላል። እዚኦምን ካልኦትን ይሕዘልኩም ቀሪበ ዘለኹ ነዚ ቻናል ሓድሽቲ ዝኾንኩም ሰብስክራይብ ነዚ ቪድዮ እንተፈቲኹም ድማ ላይክ እንዳገበርኩም ክሳብ መወዳእታ ክትከታተሉ ብክብሪ ዕድም እስኪ ናብ ዝፈላማይ ጉዳይ መዋት ሓውና ዘሎ ቪድዮ ከሰጋግረኩም ክቡራት ተኸታተልቲ ካናዳ ዝሕዝን ዜና ምስ ንሰግር ግን ዝብስ ልትሪእዎ ዘለኹም ኤርሚያስ ዘርእዝጊ ዝተባሃለ ወዲ 28 ዓመት ኣብ ዕለት 29 ናይዚ ወርሒ 11 ኣብ ዝወፅእ ዜና ማለት እዩ ብዕለት 23 ሰንበት መዓልቲ ኣብ ገዝኡ ተቐቲሉ ከም ዝተረኸበ ኣብ ማእኸል ገዝኡ ናቱሬሳ ከም ዝተረኸበ ልክዕ እሱን ብዝሕዝን ኣገባብ ዘሰቅቕ ልክዕ ከም ናይ ጀርመን ዘጋጠመ كم عين تكتات لا أبجزء كم استرخبه بوليس حابريتا حبير نيرو سدرا بيتون بعلت 23 كلتشحن 25 مالتيو أبي إدمنتون ألبرتا كندا بأسكاقي أجواب أموتا أبجزء عارفه خمس نحن حبيرو مالو نحجز لينكون تخفيتو قالو من مخانو قالون أبزي بملؤ تصحيفو قالو مالتيو إذا حابريتا زي حقيقي نظام سدرا نحجزهم لينك ناي تحجز أبوتا فيسبوك ناي كومنتن كم دم أبيتو بجرلكم على اللغة أبزي سله زي كال ناي تيك توك مالتيو لكن أبجزاء جزء من يقتل زخل وي من يقدمي ترطر أنت دايلكا إذا حاولنا زعق أبو سبنيرو أتي زعق أبو سبيو ترطر زلوا بوليس كم يلو أي حبرن أفتنا بوليس أفتي نايسبات قالوا كومنت كابزرقبكو كافلكم هذا سب مسبيتو أدى 4 دقيقة تبعيسو كابجزاء وتيو نزي إرمياس أسرع عنيرو إزغاء حرايلو مسؤول صومون ملا أميتو إتسو أيجن تجني قصل زنبري مثلاً نزي مسكين ودي بزاف كعكح كتيرو نسدما تحانيقو كان ملسون كساب حجة أي تفلتين مهنياتو تزقطلو تحانيقو ميتو كلتيهم سلا زموتو سي نصر أي تحبرنيهم زبل زلو أب موداته نزمته منكس سماي وارس مسدرا صنعتها إجزابير كم زعين الحدقة يدحننا هو كبرات تخطاتلتين تاي بحال كوينو نمواتي منقص سمياتي وارسو نسدرا موات دما صنعاتي هاوكم كمتي تسمعوا زلخم إرمياس حونا بأزيو زسكحخن زسكقن جبن كم سقطر إيو زقلت زلو قتاليو تباهيلو زترتر زل دما مس بعالت جزء مس أد 4 دقو زتأس خوينو من إرمياس عقواني نستوصل معالتات مساحة كقمت زولو حاد وجن كم سقطر إذا حبر زلو تي قتال تباهيلو تتأرون بعلو عرصت في إتحاني وخمس موت إذا قلت لنا هو أنتي بهالكوين وكاب دنجت نجار يصورنا أي إسكي نفتخالي زلو فيديو كاستجاجركم كبرات تخطاتلتي كبتي كلاتنا نكاتاتولو زلنا أب سوشيال ميديا حما ورا يزورالو نسدو مع كلت إرتراوي من إسات تقتيلهم ترغيبهم أب حدا جزا تي هاجر كندا خوينو ألبرتا كالجاري بحال بفلاي دما ريدستون زبحال جزاوتو مالتيو زمن إسات مويتهم ترغيبهم منسي إرمياس نتي عركو مسبيتو شجر سلازنوبرو نخعقب أبجزء يوم مطيرو مالتي تي أب مس إرمياس غمت نبرز تعاقب بسب نحدا شجر زنوبرو مس بسعيتو زي تسعة معسب روج إنكت كم زنوبرو استفعل عليه سباتي زاربو مالتي زد ما بتي بوليس قمتي بوزلو يتسبتي أفتجزا وشتي منبر جزانا إرمياس الذي تسامعوني إرمياس كتيلو نعومس قتل دما نبصات فيوزبل كمت هيبو مالو إذا حبرت هذه بستفعلوا تابلت ناي كندا كمون أب سوشيال ميديا زلوا حبرتها أتصاري نبخم زبلو زلوا إذا نصرت حبرتها جن كساب حجي ببوليس 100 تستوعب حبرتها 5 اللي أنا خا جزء وسيدة نتصيره مالتي زحش حبرتها نبخم كبل وسينة كساب حجي خا أيسر حكون تزينه حجي جن ترجع 5-6-7 تحري محتاج تمام صار حبرتها سلزرقب كي أنا بخم زبلو زلوا زيادة خزارو بولو داري زلخو كلتا من إسيات سدرو آمن بزح سبن كاوم بزح تصبه ولا حقرهم كاوم بزح تصبه كنسا كم زي تاكم نجارات كم يخط أفوتر خلها عزيو زحزنك عزيو زي تحساس بك سلازي چنكت
ስትረስ ዝበሃል ነገር ሓቂ ምዃኑ ክንኣምን ክንክእል ኣለና ብፍላይ ደቂ ተባዕትዮ ብዛዕባ ሽግራትና ስለ ዘይንዛረብ መወዳእቱ ተጎዳእቲ ንሕና ኢና ንኸውን ኣብ ደቂ ኣንስትዮ ሓይሽ ምክንያቱ ኣትሊስት ንሰን ናይ ምዝራብ ዓቕሚ ኣለወን መሓዙት ኣለወን ምስ ሓፍታ ተደዋዊላ ክትበኪ ክትዛረብ ትኽእል እያ ቴራፒ ርእሱ ዝኽኣለ ማለት እዩ ደቂ ተባዕትዮ ግን ስቕ ሕትም እዩ መወዳእቱ ድማ ከምዚ ንሪኦ ዘለና ዲዛስተር ይኸውን ኣሎ ስለዚ በጃኻትኩም ጭንቀት ክልወኩም ከሎ ብዛዕባ ጭንቀትኩም ክትዘራረቡ ልዕልኹ ድማ ጭንቀት ዘለዎ ሰብ ናብ በዓል ሞያ ንክኸይድ ክንምክሮ ክንክእል ኣለና እዚ እንነብሮ ዘለና ምዕብል ዓዲ ዝተፈላለዩ ጭንቀት ኣለዎ ሰብ ድማ ዝፈልጦን ዘይፈልጦን ነገር ጠንቀምቀም ናይ ምባል ቴንሽን ወይ ድማ ጠንቀምቀም ናይ ምባል ነገራት ከም ዘሎ ኣብ ግምት ክነእትዎ ክንክእል ኣለና ማለት እዩ ምናልባት ሰብ ሓሪቑ ዝኾነ ነገር ኣክት ክገብር ከሎስ ምስ ነፍሱ ድዩ ወላ ምስ ዘይነፍሱ ክንፈልጥ ኣይንኽእልን ኢና እሱ ጥራይ ዘይኮነ ጭንቀት እውን ዘይገብሮ የብሉን ትዝኸፍአ ሕማም እዩ ስለዚ ክንጠንቀቕ ክንክእል ኣለና ዝተጨነቐ ሰብ ናብ በዓል ሞያ ክኸይድ ከምኡውን ንሕና እንተኽኢልና ድማ ዓቕምና ንሕግዞ ልዕሊ ኩሉ ግን ንሕማቕ መዓልቲ የለኹላን በላ ዝበሃል ናይ ኤርምያስ ኣጋጢሞ ዘሎ ገዝኡ እሞ ብፈታዊ ተቐቲሉ ዝበሃል ዘሎ 100% ወላ ርግፀኛ ይኹን ዳርጋቶም ፖሊስ ግን ናብ ከምኡ ትንታኔ ከይዶም ኣለዉ እንብሎ ዘለና ዘረባ ማለት እዩ ከምዚ ንኸይጋጥሙን ጥንቃቐ ከድልየና እዩ ልዕሊ ኩሉ ድማ ንኩልኹም ደቂ ተባዕትዮ ኣብ ስደት ዘለኹም ዝኾነ ናይ ጭንቀት ነገርን ካልእን ክስማዓኩም ከሎ ምስ መዛምኹም ተዛረቡ በዓል ሞያ ሓገዝ ክትረኽቡ ሕሰቡ ልዕሊ ኩሉ ድማ ባህልና እንታይ ዝብል ምስሊ ኣሎ መሲልኩም ሓባ ቁስሉ ሓባኢ ፈውሱ ዝበሃል ዘረባ ኣሎ ብዛዕባ ጭንቀትካ ዘይትዛረብ ተዳ ኮንካ ብዛዕባ ሽግርካ ዘይትዛረብ ተዳ ኮንካ ሕማምካ ትሓብእ ኣለኻ ፈውሱ ድማ ክርከበካ ኣይክእልን እዩ ስለዚ ጭንቀት ናይ ብሓቂ ዲፕሬሽን ናይ ብሓቂ ስለዚ ንጠንቀቕ ክቡራት ተኸታተልቲ ከም ተሰማዕኹሞ እዩ ያው እቲ ሞዋት ሓውና ኤርምያስ ማለት እዩ ብፎታዊ ከም ዝተቐተለ እዩ ዝግለጽ ዘለና ወመብዛሕትኡ ግዜ ሰባት ክንጨናነቕ እንተለና ናብዞም መንፈሳዊ ቦታታት ከይድና ምፅላይ ጸሎት ምግባርን ካብ ጭንቀት ይፈላልየካ እዩ ካብኡ ድማ ምስ መዛኑና ምስ ኣዕሩኽትና ኮይና እውን እቲ ዘጨነቐና ነገር እቲ ዘለና ውሽጥና ንኣዕሩኽትና ምንጋር እውን ክነፍሰልና ስለ ዝኽእል ኣብ ውሽጥና ንሓው እንተዳ ኮይና ግን ከምቲ ሓውና ዝበሎ ሓባኡ ቆስሉ ሓባኡ ፈውሱ እዩ እሞ ንኣዕሩኽትና ንመዛኑና ምንጋር ካብኡ ሕልፍ እንተይሉ ድማ ናብ ሰብ ሞያ ከይድካ ምምኻር እውን ፅቡቅ ኢና ክንጨናነቕ እንተለና እውን ክንናደድ ከለና ክንሓርቕ ከለና እውን ዝኾነ ነገር ክንገብር የብልናን ትዕግስቲ ክህልወና ክህልዎ ክንጥንቀቕ ክንክእል ኣለና ተናዲድካ ተጨኒቅካ ካብ ኣፍካ ተውፅኦ ነገራት ናብ ብዙሕ ነገር ክወስደካ ስለ ዝኽእል ካብ ኣፍና ነውፅኦ ይኹን ወላ ካሊእ ብስጉምቲ ክንወስዶ እናሓስቦ ነገር ትዕግስቲ ጌርና ሓሲብና ክንገብሮ ክንክእል ኣለናና ክንጨናነቕ ከለና እውን ብዝበለፀ ንሰብ ሞያ ምምኻር እውን ፅቡቅ እዩ እስኪ ናብቲ ካሊእ ዘሎ ቪድዮ ድማ ከሰጋግረኩም ክቡራት ተኸታተልቲ ንሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ብከምዚ ዝኣመሰለ ከቢድ ጭካነ ቀቲሉ ዝበሃል ዘሎ ሓደ ጥርጡር ኤርትራዊ ተታሒዙሎ ይበሃል ኣሎ እንታይ ክብል ደለ መሲልኩም ብከምዚ ደረጃ ተጨካኪናሉ ዘለና ምክንያት እንታይ እዩ ካብ ሃገርና ክንወፅእ ዝገበረና ጉዳይ ኣብ ዓድጓና ኣብቲ ሰሪሕና ህይወትና ቀይርና ናብራን ስድራናን ክነመሓይሽ ንኽእለሉ ቦታ በፂሕና ንክንቃተል ድዩ ግን ኣነ ንዓይ ሕቶ ኮይኑኒ ዘሎ እንታይ መሲልኩም ስለምንታይ እዩ እቲ ኤርትራዊ ኣብ ዓዱ ኣብ መሬቱ እንከሎ ኣብታ ኤርትራ ትበሃል ቦታ እንከሎ ከምዚ ዓይነት ክፉእ ክገብር ዘይከኣለ ስለምንታይ ካብ ዓዱ ምስ ወፀ ኣብ ከምዚ ዓይነት ደረጃ ንክንበፅሕ ዝገብር ሕማቕ ዝኾነ ጭካነን ኣቀታትላን ብፍላይ ኣብ ልዕሊ ደቂ ኣንስትዮ ዝግበር ዘሎ ግፍዒ ምክንያቱ እንታይ እዩ ኣነ ሓደ ግዜ ክሓስቦ ከለኹ ኣነ ካብ ኤርትራ ኣብ ኢትዮጵያ ናብ ኤርትራ ካብ ዝኣቱ ካብ ኤርትራ ድማ ናብ ኢትዮጵያ ስጋብ ዝኸይድ ኣብ ኤርትራ ሕማቕ ገበን ርኤ ሰሚዐ ይፈልጥን ብደረጃ ኣብዚ ምዕቡል ዲሞክራሲን ፍትሕን ዘለዎ ሃገር እንነብሮ ዘለና እሞ ንሓድሕድና እንጋበሩ ዘለና ኣብ ኤርትራ ከም ዓይነት ክፉእ ነገርሲ ርኤን ሰሚዐን ኣይፈልጥን በዚ ኣብዚ ዓዲ እንሪኦ ዘለና ማለት እዩ ብዝኾነ ግን እዚ መንግስቲ ኤርትራስ እቲ ኣተሓሕዙ እንታይ ዓይነት ሰባት ከም ዝኾንና ስለ ዝፈልጥ ድዩ ከምዚ ገይሩ ሒዝና ወይስ እንታይ እዩ እቲ ምክንያት ኣነ ምንም ይርዳእኒ የለን ምክንያቱ ኣብ
ኤርትራ እንከለና እታ እንኩ እንፍርሓ ከይንግፍፍ ተገፊፍና ሳዋ ከይንኸይድ ወይ ከዓ ተሃድሶ ከይንወርድ እምበር ንዝኾነ ውልቀ ሰብ ንዝኾነ ዜጋ ንዝኾነት ጓል ኣንስተይቲ ብከምዚ ዓይነት ግፍዒ ክንቀትል ኣይኮንናን ሕማቅ ነገር ክንገብር ተራእይና ይንፈልጥን ብዝኾነ ንምንታይ ኢና ከምዚ ንኸውን ዘለና ኣነ ኣይርዳእንን ብዝኾነ ግን ከም ግምት ክግምት ዶ መንግስቲ ኤርትራ እቲ ዝትሕዞ ኣተሓሕዛ ጽቡቕ እዩ ዶ ክበሃል ከኣል እስካ ሓሳብኩም ሃቡኒ እስቲ ሕዚ ድማ ክቡራት ተኸታተልቲ ኣብ ኤርትራ ንልዕሊ 8 ደቂ ኣንስትዮ ዝዓመፀ እሞ ከዓ እንዳዓመፀን እንከሎ ብቪድዮ እንዳቀድሐ ዘፈራርሐን ዝነበረ ኤርትራዊ ኣብ ኤርትራ ከም ዝተሓዘ ዝግለጽ ዘለና እስኪ ናእኸብለኩም ኣብቲ ሞባይል ጦጣዊ ዓመፅና ፈፀመ ከሎ ቪድዮ መሊእዎን ዝነበረ ግን ዘይመፃ ብዙሓት ኣለዋ መፃ ፀቢና ኣይመፃን ተኸሳሲ መድሃንያ ገብረ ህይወት ንጉሰ በሃል ዕድሜ 41 መወቅል ዓዲ ኣድራሻ ዓመፂ ንዞባ በሪኽ ሕጂ ሰብዚ 8 ዝኾነን ሓቢረን ክሳብ 3 ደቂ ኣንስትዮ ከዓ ሞባይል ሕዲጉ ወሲዱ ልክዕ ሰብዚ ኣባል ፀጥታ እየ እናበለ ኣብ ፀልማት ፀኒሑ እንታይ ትገብራ ፀኒሕኹን ስመን ፀኒሕኹን እናበለ ሓቲቱ ኣፈራሪሑ ኣብ መኪና ወሲዱ ይቕዕምፀን ፀኒሑ ስለዚ ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ኣቲኻ ልክዕ ዝቐረበሉ ክሲ ሙሉእ ኣሚኑሉ ኣሎ ዳጊት 3 ታች ሞባይል ኤግዚቢት ተታሒዘን 8 ደቂ ኣንስትዮ እውን ኣመልኪተን ዝነበራ ናይ ሕክምና ደገፍ ተገይርለን ካብ ጥንሲ ካብ ኤችኣይቪ መድሃኒት ተዋሂብዎን ወከምቲ ዝሰማዕኹም ክቡራት ተኸታተልቲ ከባቢ 8 ደቂ ኣንስትዮ እዩ ዓሚፁዎን ከይኣክል ድማ ብቪድዮ እንዳቀድሐ እዩ ዘፈራርሐ ነይሩ ኣነ ኣባል ናይ ፀጥታ እንዳበለ እዩ ዘፈራርሐ ነርና ሕዚ ድማ ብፖሊስ ተታሒዙ ጉዳዩ ኣብ ቤት ፍርዲ ከም ዘሎ እዩ ተሓቢሩ እስኪ ሕዚ ድማ ናብቲ ቀፃሊ ዘሎ ቪድዮ ከሰጋግረኩም ክቡራት ተኸታተልቲ 15 መዓልቲ ከይኣኸለ ገንዘብ ይውዳእ ሽዑ በቃ ሓውን ኣብቲ ግብፂ ነይሩ ሕጂ ተሓው ይብሎ እዚኣ ሰብ እዚኣ ከምዚ ኮይና ኣላ ጠኒሳ ኣላ ገለ ይብሎ ሰንቢዱ ወዲ እንታይ ትብል ኢሉ ወ ጠኒሳ ኣላ ደዊሉ حتى هو تأنيسة جن تعميسة إلات تعميسة قال مسبلته خلاص أجمع يلن تعميس كيلو ستيرو دحريو تحاو مستور له انتهي ده أيت فتحان ده خمس بلو انتهي لك فتحة سبيتين دي العرب قال كداني إن كلا تعميسة كل كتر ده الله لك قاله يبلون ماني لو كايلو ماني لو تعميسة إذا سبزي عركل له وايلو تجنزب تصدق نبرك لا يتاوتري تحضروا لني رايلو كابويات أني سايلو ودي سنبيدو ولا يلو مسؤولية تحضر مسؤولية وعد جنزب كاسم ينزل العوزة لو يبلو حجت تحوو اسكندرية زبال جنبر سخا أب كايرو ياتنبر شعزو ودزي كب تجعنيكو أما ودأتو مسعرفتو يمكر أما ودأتو يلومو نحوكا كنأمنا ينخل وانا معاك نأمنا ينخلنا قل كبزيت تجعنا بعد خزي ترقاقو تسايلهم هم انتهى قبل كي نقركا هندبت كدي لهم ودح رايلو تكيتو قريسو هندبت كايرو يورد مالت كايرو وريدو تخيلو تاكسيو تخاريلو أبتا قزاء يماتس مالت يكوحكح دحر كندي تخافتو مالت كفت مصبرتو سنبيدا دفيون عاءتيو التعراتو سودك إسوس أنحوه السودك إسوس أنحوه ودي بقى سنبيدو طوال أبقى مكرلو شتكيلو واتيو باتا تاكسي زماسا زخوان قربا هوتيل أبقى اتوانيلو ودي دك أسان نيتين ملو دحريو نبهو كيدو سب عبيتي سبات أوعو أني بقى حقات فاهم انتاي مقدفك بقى بس أي تسمى معنا ولا نعاسة روح مخنيات بفقري تمرعيوه بفقري زي ناي تيك توك يعني وانا بزي تيك توك بزي حايته منوية زبلو بزي تلاليوه دحرايا بوساب مع بيلوم قال المهم فقر مصريتهم كبابي وياك يعني تياغوال كبزي بهير ناتنا ودت أول شتات يلوم كيدو فتحاه يبوا ناي كلتا ورحقا ذكراي كفيلو الله والسلام عليكم يلوا تماليسو أبزي حجي بقى قوال نسيت زولوات صديو ولا مسؤولنا برام حازوتو سلام يبلم بقى كله بتيخوه سكيحوما تجي كبرات حواتي السخومون مجمرتا شيطان كل جزء مساخر بس ما بلو أعوذ بالله بلو ترقاقو تمزحونا
زجبرو سجون توصدوا أي تقتلا أي تهرما حماقون أي تبرر صباح نقول مذكر زخنا كون قد فلا طبقنا جر جبر الله صباح نقول عخاون حنت طبق تجبر كتمات أكام أنت نجبن بجبن أي تفتحني خا إذا حاولنا حماق يرخيو أبرسيو يا دربات له كاو خعنا إيد بيدي رخيوا أنت خنا جن إذا حاولنا جن لبام كوينو تانيحو منم جبن كفتم أيدلين نأك قتل ولا نتي مسأ زنارة كقتل وي كهرمون أيدلين أنت هيدا أي حاسبه بسلامة ومجدي مسأ تفلاليو نأون ناكل تورح ما يجز آخر كفيلو إيو بسلامة ومجدي تفلاليو نأكورات خطاتلتي كمزي أزيوم دنجتنيا نجر نأنا نفتنا خصونا زخون نجرات كجاتونا نكلو بس ما أمكن الكل لنا حلنا ناس سبسكنا بالكل لنا كورات تخطاتلتي مغنياتو نجبن بجبن أيتفوت حنيخا نتي نسو زجات وما نجر بات السو زجات وما حارقو نا أحد نجر جروا أنت زنبر نيرو ويكعنتي مسألة زنبر ودون أحد نجر جروا أنت زنبر نيرو بفلاي كع أنت زقات لهم نيرو أين سماي أين مدري كل تجزء بدل أي نساء تأمينا مسؤول نابر أجيرة حدا رجيرة أي كع نسو سلام رخيو يخاف سماي يخاف مدرينا حدا نجر كمزي أنا كفتو نزخو نجرات كجاتونا كلوسي حلنا ناس سبسكنا بالكل لنا كورات خطاتلتي اسكي نفتقط على الفيديو خبركم ازيو حدار صبويو طعميو فقري طعميو نابرات مقبار صبويو ولعت وليدكا حدار كاغيركا ختنبر صقا املاخي كندي عينت حدار كم زلو دما نسخون تفلطيكم نسخون كاتفلطا يخن حدار انت سمره قرم صبو كم فقاد املاخ انت سمره لكا نغلتيها زخون طبق نجارات حيزو تمتع دحر مسمى معسينكا دحر مقجع بزيحو دحر كاب سبات ناب أرمين زغيركا هينو دحر حليوت كان لا تشرشر خيدو دحر دا فقر خان دا قدل خيدو فقر زي بلو دحر كوينو هو كت بزيحو نع خاي طبق غبابي خاي طبق نتوم ولي الكام زلخا قلعت أي طبق نخلي زي طبق سلازي أحوات كم سلطنات حبرة سب دا تسمع معك ركامبار كابزي يكون أحوات نخون دحر حجي كابزي يكون سدرا دقنا نخون دحر حجي تبها هيل كم في الله حلالي أحوات نقرأكم بك حلال كاب هو كثمن يربح نوم أنت دقنا الناس نتصمم تقول بزحات أحوات اللهم بزحات بإذنكم دول كنا نحوات اللهم توم دق خن تقتلوهم يهند اللهم بحدا هو كذل وحدا ندحر عبي خناهم كمزي أب سي أول سي حزيهم كقصة يختبل نزلخي لبا من دحر كوينكي لبا من دحر كوينكا جن نتسي أولي خات تفرسو كابت سي أولي خا أوتيخا أبزح البوتات وسطو زح البوتان تايب كلتي خا بحنس أختكون كلها دحر تجاج لخا تمسريت كايز لخا جوجو أي تعين مالتي بكا فقاد أملا خايكونا نيسمر لكا بمرددا بمكببار بسلطنا جباب تسلقي كيمتا ناي هلخ تجبارات ناي حنا مفداي تجبارات زي بلو نفلايت يمرت أنا هم سمحر مئتي أخاز بلكم زلخو هلخ حنا مفداي كيم بكال زي كلهم مصحتي جزء نوزي كنا نجار كنوس نيم زجورنا أو حدارنا أو وشت نابرانا زلو زخنا نجار دما بسلامة مجد خن فتح مكار التي زبالت أن تمرت أنيو بفلايك أنا حد جزء مشم نابرا حدار سئلك بحاول ترخب بتن تقول نجار يكونن مغنياتو نختار فرصة قليليو نام نور نختار سجل كبير سلزقنا مالتينا يمنا بقى بحرك نبر زي تخيل مخانكا انت دقا تسمعك جن نمود أتا درجة انت دقا بتحاجن بسلامة ومجدي مثل لايون فتح ون حدا جزء أمارات يو كتبلي عدليا سمحار حفتنا لك يا كورات تختاتلتي استحزون نفتقط ألزل فيديو كسجاجركم لعل حدر صدر أنت قمتا دكريش يلو أبوتاتنا أديتاتنا حدر كبوم خلو صدره ما يكون عليهم قدم حدر موصها صدرها إله حدر مسكبركا مسولت كاكين ناتكا فاميلي حشكاها انت لك حجزهم صدرها انت هرزيبلكا ندكها أبوخنم أدوخنم روسو ما يتقود أيوب إذا ما بزدلو دكنا أمونيني عيتو نومني الدلنياتات تخيلنا بلكالهم مولعات رئيس زلوهم إيرترا حيدنا يوم كان أعطينا زبوز حقين بلكالهم ناي مسته ناي حشش ناي مزرنا كوينهم كل رخبة منا إمانا نبلكالهم مسقوانا سيت الزعبي روسو تقودي إذن نبر ممزحتي إنك أبوها كم زغيرني سلزلو سري ناي بوتا سلزلو نبيهم زخود مسريكا قوال يمزغ يورو
ناب لزيان قصي مسخدو ود مس ودي نحنا بلك علينا إذا نجار الزخيم مسخلو ندقنا كابز زلوا أسخدو أدلوا كنجار لنا وتم تسمعهم أنت زي سمع عسمعني اللهم دك تبعتي أمنا يدقني يشتغلكم نزل نحنا نزاربو ها إيه تملوا مسانكم قدف عقب زبر نحنا نخدو دلنا صلز بهريبنا جين أتينا يبوتات كبرينا الملسل كذا لنا هو كبرات تختاتلتي أو حدار أو نبرة كفتم كابز فاتحو كلت سو حدار كابز فلالي حدا انتايو اتسمعي ويكع اتاسبيتي كاب نبرة كاب ندقع كاب نبعل جزء نسدرات حاسولو نسدرات تشنقلو نولدي زي غور كلهم نحوي نحفتي زي غور كلا زولو زبلا سلا زبزحة حدا جزء مالتيو كفتم نحدار نبرة كفتم بتنتينا نسو كون زغبو قدم حدار مغوارنا قدم نابرا مغوارنا يكم تحاونا زوله تخكل يبقى نحنا حدار قدم مغوارنا نابرا قدم مغوارنا نولدنا خنغورلهم كنكلنا نولدنا خنحجز كنكلنا حدار مسغوارنا كن قدم خنو زغبنا نابرانا نحدارنا كبرات تخاتاتل امتي خيا وقع $10,000 نحدا سبكتمصو انت خون العليو عدتاتنا ناتلو $10,000 حمش عمت قليب كيا ناي جرمن دحن قدفهم شو 10 عمت قليبهم يا بروسس دونجيو قاليهم زي ولد لني مثلك هذلو زي ولدو تداجمو ابت دبصح عد مسمعوت غزو النفسون كاب غزات سوغو غزو اتا 10 عمت شفافيلو صالون زما عراريا تلفزيونا اتا غزا قلمله انها نصا زخده كلها نبرتا كاب غزا يسوغو بزي حدا نجر يدرم بزي حدا نجر كاب غزا يسوغو بزي حدا نجر يزلك هذلو يحزنني بتعمي يحزن اسمع عنه جيرانو كنزار سي نحاسي حمقنا يقالكا تعو انت يا تقبر عفاكو خي تحزل كابلك علو ضد ويلا بلك علو سبايا كون كان غزاها تقميتي يا رايزي تقبرو يبلكان تبلك تغزاكو تفوتيها سو اذا مسبوزهم يمدك تبعتو عاد انجليز زغدو امبر من علسك كالاي غزي بحر زفتن سبالو كالاي غزي شجر بزو قرزي فقد صرغي خدك سدل سبالو يمن جين حدا غزي كاب نجر تاتم نتتفوتو نجركا نتتفوتو ودخا فخا كساي تقبل املاخ سنه تتفوتو ودخا مسواعه تقرب مسبلو ودندي قريبلو نتتفوتو يخا صلي خاي غديف كاي خاي امارات يبلكان كتنبر تدليخا نودخا كتريون دحدليخا تنبر لك اسخا يا كتريون دحدليخا اما نودخا بلك على لومي راخاين صباحي راخاين نص ابي هو طلع ودخاي ما نقال نسيتي ما انا دي كونكوني بزي ولات كنبر اذا ايتو ما سريهم هذا ولات زي باللي كلهم ولاتنا حقفوا تاكم يغير كي تمتني ما شعت حدا سبكاري هو بتحضر انت يقبر اب حدا فيلم كاري اي ما حكبلا يا صقبلي ما تاي ما انت بسبات امناتنا طرايكو امنا ارتراون طرايكو ما فيلمنا ايطاليا ما تيستا غير كما وانا توماس كم غير تيستا خهر ما مسر اخوبت الفيلم انا غرمن يزنا ارترا نغرات واي انت هتخون دلا زابانا مسبصحت واي تا يتخون دلا بانا مسبصح زاني حدار زانا برا قلمله زابانا وفيلم تسرح سي انت نبي خيدكا زياداي ناي مصاويتي هوتي كو اخي صقم يبلن زياداي لمي ولدنا صباح نولد هاي صقم الله مقرتي تخلو ويني قلامي طوس ناي مصايت عنبابا نعاخي كير اخو دحر وعلي انت يتعمبتا زياداي كوفي الكسكي تقنين كدمو تقنين صباح كوفي الكبون كوفي الحلاي تقنين كخريك خلو مور دس دبلني زياداي مقرتي فليتي كار عصا بحري شارك عصا نباري اتسخكو عصا نباري اخي شارك عصا بسلامة منكب زي بالله جمل سوكو منكب زي بالله جمل اخي مقرتي ها منكب زي بالله جمل سوكو سبيتي اخي منكب زي بالله سبيتي منكب زي بالله جمل أرعد زي بالله بعراي ها سخوكو كل يخنعي أنت مكرتي
وكبرات تخاتلتي زحونا زلو لكعيو بفلاك حانتي زل على قوم نجرلا موزحتيهم اتهم زسرحو في متاتنا بوغن إرتراخون إثيوبيا نهجق في متاتلو بفلاك سوآيا يو موزحتي جزي نزا سبيتي زملكا زخون نجر بزولتون بتيستادي ولا بزفعيديو كله بأغريسيف نجر يزملسلنا اتهم نريهم في متاتون كنكلنا أو حدارنا نحدارنا فقرن سنيتن كفتر زخلو فيديوتاتن فيلمتاتن تنرؤون نتحدارنا أبزل على درجة خمسة أمونغنا زلو ركول كسات اتفقرنا ون كسسن سلاز حجزو نحدارنا ننابرانا زتقوم فيديوتاتون مرأي نحدارن ننابران أزو تقامي اسكي نفتخالي زلو فيديو دما خساقا قراكم قال أمكو تحز أمكو دهر بايت أم تفليك كحمش عمس سندروكي حتى تصدح أمر عدي وأبقلنا عاخي الناس حزس أبو عدي قال حجلو هاي مخ قبرو لهم ولا أنا يبلغون كهم رؤوا هاي كلهم مغنياتو أبي الله خا الكايم زي تفلت جنزبهم زي ملس كلام سي قال نعبا نديهم ورقي كنتيتهم نسبتهم تسلموا لهم إذا جنزبوا هاي كنا ما يجي مرتنا دي خات قبر الله مرعكي قبر كحلا سبيتك حس كحلا قبعة مال الله دحريون هاي سبيتك دس بلك قبر الله أي تقبر الله نعين تقبر الله لك ما يجي مرتاجين أدي خات واجز كفلت الكا أمر عخيبة حقا خلها قبر الله نعا ود السب ما بقاس اللغة كابوبون كابدني زي بقاس ولا حتى ما بقاس يقول وكبرات تخاتلتي كمتي عنتو زوليو نولدخا نسدرخا تقورلهم قدم حدار مقبارك أيو أمبر حدار ترأجيركا نابران ترأجيركا قدميا نابرخا نحدار كان يخوم زقبو كبرات تخاتلتي مخناتو نسخا أو حدار ترأحليخا أو نابران ترأحليخا أمخا قولعتو ون ترأحليخا نقولعتكا قديفكا نبعت قزخا قديفكا نسوأيك قديفكي مخا عندك قديفكي نسدرخا ترح تجنا أن ترأخونكي أو نابرخي نخاد كرادا تفتر لكم مالتيو سبايت هزيمتا هم كله تمرعز فاتح ثلاث أربعة تزصح كله صقيا حدا راي كونن زي تردنا كوزي زي تو هبس أجا تكارا خورن حراليها قمزي تكالاوس إز فرصو له نسي كونن نجرو كركر كأتي بقول ها سلازي ناي سيطان مخانو خاكل تخاف سلسة تدرد كاون اليوم نحر بزي حقل እግዚአብሔር እንታይ ደሊ ኻን የሚባል ሰው ገለገለ ሰቡን ኮላ ሓደ ጊዜ አገርመኩም ሲ ክንደይ ቅዱሳት ደቅ ንስቲየ እንዳሃለዋ አኸለዋ ሰባ ቆልዓ ውልድ ምሰበላ ተፋቲሐን ከማይለን ዝነብራለዋ አጭ ሓደ ጊዜ መቼም እግዚአብሔር አምላክ ዚያት መስል ቅድስት ንጽሕት ተኸላሲ ጥዒና አብራ ኸለዋ ዘይ ካለ ስለምታይ ኢልካ ተሓትሪያ እግዚአብሔር ዝምልሶ መልስን እሕና ንጽበይን በበይን ዚያት ሪያ ዘለኻኮ ንጽሕት መነኩሴ ኮይና ክትነብር ይዝግባል بفقادة بعلا تمرعا قد እግዚአብሔር ካብ ዘርአ ውላድ ከትርፍ ስለዝደለ بزرع غير ختكوي لك كمان دحري سبا يمسا زي قصل سلمت قدست يا زمرا صح سبا يتدل حريت يا እግዚአብሔር ንበይና ከምብራዝ መረጻሰብ ያ እንደህርት መንፈሳውነት ቀጽላ ተገን በዓል ትራይ በዓል ተጸጋ ከምዚ ይጅንር የዘለና አገዛ ማዓርን ጸባን ዝፍልፍለላ ደንሰ ወርተባዕተ ኮይኑን ታንት ምስ መጸት ፈትሐ ታንት መጻ ምስ ፈትሐ ታንት መጻት ፈትሐ እንታ ደሊ ኻን እግዚአብሔር አይብል ስለምንታይ ከምዚ አብያተን ይተም ጎረባበት ዘሎ አይ እዚ ንዕቃት ያ ይዝባል ሐቅ ሲኮነ አይደል ይኻን እግዚአብሔር ይዝባል አይተዋቡና ስለዚህ በዚ ነገር ዚ ሁሉ ተረዲኸ ዛ ሰውይት ዚያ ድማ ሰውታ መጥዋ ከለው እግዚአብሔር አምላክ ጽባህ አብሳሪተ ወንጌል ክገብራ ዝመረጻ ቅድስት ሰበይት ያ ካብ ዝገርመኩም ማለት አብሳሪት ወንጌል ናይ እግዚአብሔር አምላክ ለእኽቲ ክትከውን ተጸውዐት ያ አብልባ ናይ መንፈስ ቅዱስ ናፍቆት አለዋ ሓደ ሰብኮ በመንዝርና ወደቀ ኸሊ ሰንበት ግን ቤተ ክርስቲያን ክትረኽቦት ኮለ ኮሚየለ ከምዚና ገበረስ ቤተ ክርስቲያን ካይ መጽኢልካ አትሐሚ ንዑን ስጉ ዝገዘኦ ካልእ ስለዘለዎ ኢምበር ብልቡ ከምስ እግዚአብሔር ዝነብር ሰብ ብስጉ ግን እንታይ ማለት ብስጋይ ንዓይ ዝገዝእ ካልእ ኃይል ይርሎ ሆይለን ብርሃን አለም ቅዱስ ጳውሎስ ካልእ ገዛእ መንፈስ አለው ንስጉድ ዘጨንቅ ማለት ልቡን ነፍስን ግን ምስመሪ ማለት ምስ እግዚአብሔር ወክቡራት ተኸታተልቲ ፍቃድ አምናኽውን አብናብራ አብ ሓዳር ወሳን እዩ ጌታ እንተ ዘይፈቀዱ ፈጣር እንተ ዘይፈቀዱ ማቸም በዓልኻ ትገብሮ ነገር የለን ሓደ ጊዜ እንታይ ንርኢና ሓዳር ይገብሩሞ ይፋትሑ እንደገና ምስ ካልእ ሓዳር ይገብሩ ወላ እታ ጓል ወላ ተወዲ ከዓ እንደገና ይፋትሑ ልዕሊ 2 3 4 ጊዜ እንዳተፋትሑ ሓዳር ዝምኩሩ ሰባት ሉ
ግን ፈጣሪ እንተዘይፈቂዱ ምንም ክሳኻልካ ይኽእልን ሓደ ግዜ ናብ ፈጣሪ ኸይድካ ጸሎት ምግባር ንናብረኻ ከስምረልካ ንፈጣሪ ምጽላይ ንስሓ ምእታው ዝወደልካ ነገር እውን ተነሲኻ ንፈጣሪ ኩሉ ነገር ንፈጣሪ ገዲፍካ ሓዳርካ ከስምረልካ ምጽላይ ዝመስሉ እውን የለን ንማሊል እስኪ ናብ ዲቆ ከብለኩም ዝውን በሉ እንዳ ነገር ከሎ ድኻ ክርኢ ከሎ ኩሉ ዝህብ ሰብ ኣሎ ኣብ ቤት ጸሎት ኣይመጽን ይምበር ሃብ ክትብሎ ዝኸይድ ኣሎ ሓንቲ መዓልቲ ዘሰውዕል ነይሩ ግን ኣቦ ድኻታት ዝኸውን ንሱ ريخمون يخم نزقلا عبشمون تدقيق $13,000 بحسا أكيبكم له بنافها خلت ميتن 14,000 حمشة ميتن مسئلو مالي شعو تسيدو تقبيلي زغل عزي كومز قبرو من تاين حرت بايل حبو صبو معالتم مساخله نغلات ناساتفنا عناون تنكيفنا ريخمون እግዚአብሔር ብዙ አየን ተዚህ ሄሎ ነይሩ ተናተ ትምርትን ዓና እንዳይ ነገርና ነይሩ ረይኹም አይም ተንከፈና ስለዚህ ሰብዝ ግን ተመልከቱ ንሱ ተዛረባ ዘይተተንከፈ ሰብ ኦምሩ ዘይተኸፍተ የለን ማለት ታዲያ ከምዚኦም ዝመሰሉ ሰባት ንምትሳይና ንሕና ንጎየኩ ቀፂሉ ከምዚ ብል እታ ሰበይትኻ ጎይታይ ንስኻ ነቢ ምዃንካ ገና ሕጂ يردأن له لكاي تردأن زغلوت كراغر إسرائيل أو إسرائيل هو مس منفس أو مزراب أو مرها خفت الكاي حلنا خفت الكاي نفس أدام منفس قدس يمسح الكاي لأما وعالك مثل سراقي تكون مثل تصدق مثل تواي تتقوي مسكو مارج انت وعيلك أقول زربها قمارجي حكر مسكو مارج ذو على خصارف كله انت يزول مالتي شباب فنتي داين تاسوي لو فنتي صغير اذا ادخل لك غالي حكي عندما استزوع تخوين غير نفاس ياركي ها زي تخدنا سوا سخرام زرقص ملليخ وذا ترفي يتصرف حكي ما كانوا شي هبط ولا حنتي يقولون حارستاي تخوين خطاي لك هذا زي مران قدم ها قبات ارعت وذا ترفي يفلك أخلي أنت خير دقالة حسر قردي ذاي تزي إله صرفكاي مسمو جوجو توعد سوي توينا خير قرطاس مسيس وزرفي عطلك زمولو ببزوا على يسبس قلصو حكي ها حلا وطال تخوين خنتاي بالماليت وطاطا تل دعني قل لنا ودي صرفكا بزي يكون زفلت يلن ماليت سعراين تخوينون كم أخلكاي هي تزرع أخلكاي بقى أرحيو منجدو قال ملي أخلك خالد زربايل ولا تبغى أنت قريب زي واه بقى زدا أقرفه سنة بعينا دي مسيل يخلك ماكينة أنت هالي وها هي تبالي الله ولا نيشت عندك أضغينا والدي كبرات خطاتلتي كمتي ديكو حونا زول أيو أو حدار أو نورا موعلتها محازتك عرفتها وسنتي من ماليو زقر زلنا اسكي نفتخالي تحس دما شقاقركم بحر عدز نبرو كلت سب حدار نبرمو تسبعي حبتنا يبو سلز نبرو تزنبرو زبال جزا وريسو سرعياتو جد كل جزء مستزفتو سبعي نبري سبيتو كل جزء الزوتي عادك أبس نسرعات تعبيا سبعي دين عاركي زفتو عبارات لحدر كوين مالي تجي تزل صرحو جنزبو معالتاوي عبار ناتفو عبتجزا بيلنا إعدام بزيعو مالتي نايلي شبات زغفرنا يقول عنا يتمهارو بس حوا مال التاسبي سلام تاي مستزي تقارص أتبلا سلام تاي مسعرف تاي مزنا قاعد خلينا لغل كل جزء شغال يوم مالي ما ترى شاهدين سلسته ودا نبتو زخدو زنا مربار كيدا وتقول بيل إجازة اللي مسألة اسمع أنا نوي حامل تصاويرك يا ولا أنت يقول الكون يتحسن زين حركين من نبابرها أبز فرم اللي مو أنا مسخودي اللي خيلا تبغى زنا برز خفل دما دربيات اللي خرتي بالمالي واه مبار تجيب كي ها أو جزء بوين ده بركز تمنيس كان عاي كم زي كل كنا يلو بزخانة تما وزنا ورا عرفتو نعرأي وخلو كابي جودي كان خيلا تورقات فري من الله خير مالي كاو مسكلة أبي جينا باخي مسني يلو ناب تمعرض جزء محدر زينه كلهم تمعرضو مسؤول شاتيو جنزب حيزو زخير زنبرو سعون عاي محداري ولين جزانا صبيبي وخبزيو ولا عند خنجبرة كاي نخلين يلو مو بزخانة سب مجرشتا زيرو ناب سبي زخير نباكو خيلو مالتي نباكو مسكدن تايلو مالتي
أكوي محدر سينة تاتقبل مسيح خيلو أنا تفاتحي خاب سبيتي نقل مدن بقى أودي مزي أخ من لسايدني سلمت له بقى تحتتني أكوي تحضر تخن كام ساعة حضر دلين نسيلو نعم ود حفتي سبيت خان تاجراتك قد فازي تسمع يفنا دني الجس هي قوة مالتي أما جرشتا نكمو $500 كم دلله كسريعك نبرها يودك إليه نعاي قومي كاني هو إلو تحبسوا حديرو تنحمش تميت شحيز غيرو كما يز مسألة كالاوتيو أب عمت 1 مليون أتاو غيرو مالتي 1 مليون أتاو مسجبره بتعم تحبسوا شعوقن عركي يله محزاي يله صراحة كان انجرا خان عبيد سلزولاكو ليتن كتر من صراحة ميشم 1 مليون أتاو غيرو مالتي أتاو مسجبره نابوكو خيرو نعاتاو ناي جنزبو بانكي حيزو 1 مليون حيزو خيرو مالتي أكوي يغني لي زمر كان حو خانا كلها يسمح كان أنس بقى عقلي سيبني زنبرو لساعات سبيتي كي ترفقوا بزبا حفتن ساعات سي نزتري يزولها ذهب كان جنزب سريحة 1 مليون سلز خسبكو أرما هيجي تذهب كان 5 غيره 500 غيره 1 مليون هنكايرو مالتي نو دعتي بس جنزب زينات كا جنزب كايرو هنكاترا يقني ليكا بطعمي زمسجنك لبما تاكوتات انت زي صنحنا نيروم طفينا مترفنا اعرختنا ونقعيفو منهم زتلمكوا زامنكوا سبيتيون طليمات نيايلو نو اغوس ماي ود حفتي نعم خفليلو بس ገንዘብ زي ገንዘብ ካይ بغميلو ገንዘብካ ሰበይትኻ እትገዛ ምሸጠቶ بمولو نحما معالتي كخون الناس نسخا خامعيدكا تعريمو نسخا نز ገንዘብ زيبكا معيدكا بجها قير اللي عيلات النيلو سبيت ايلو هو شعنة مليون حزون دا بخير دالكسه نجزا خير حجزا لما سبيت خاب تا قرقر مستملكا خوينا استخاريتا جزا تولول صنيعاتو شعو كح حبيلو كفت بلو تسبع مدحنا مسي خيلات يقرب الليلو او غرا وديقو يقريتا حتى تايب مالي سلازي هم مجرشتا كم زي مسلكن يقرب الليل نساها بعرضات في الليل قال كان كم سلازي قبر كاي جيرا انا متى مسي خمسولت زغبر كي كله اكوي نغرني يلوا بخير حالكيسوم كون حدارو من نابرو من كغبرو جموري بالمالت كابز تاريخ زي تاينا نمهار نزول مصحف مثالي معرف 14 اقصر حدا زلو قال له تزبلك لبام سبيتي بيتانا هنس عشارما بجزا إلى أتفرسوا زبالة سلزي إذن أحواتنا نهتاناتكم يكون ندقهم يكون ميلا نسبعي كان نسبيت خان بيدو زر غير كاخت عريم تدخلوا لدرجات تماهر كايوت سيعر يكون نسبعي تقبصوا هاي كبصني سب እስቲ ሕዚ ድማ ክቡራት ተኸታተልቲ ናብቲ ካልእ ዘሎ ኣዘራራብ ዛዕባ ከሰጋግረኩም ኣዶናይ እንታይ ኣቢሱ ብዙሓት መጠንቀቕታታት እንዳበፅሕዎ እዮምና እስኪ ናብቲ ቪድዮ ከብለኩም አዶናይን ተጠንቀቀን ካልያዝ ነው ቤተሰቦቹ ይሄን ልጅ ዋርን ካላደረጉት የትግራይ ህዝብ አገብበል ስነ ስርዓት ያዝረጋበል ካላለው አዶናይ ትግራይን ዋጋ ያስከፍላል አዶናይ ኢትዮጵያን ዋጋ ያስከፍላል አዶናይ ህይወቱን ዋጋ ያስከፍላል የመቅለብለብ እኔ ሲከሰከስ ነው ማየው ሟርት አይደለም የምናገረው ጥላቻም አይደለም የምናገረው አይ ኬር ያውም እንደ አዶናይ ምንም አይነት መሰረት የሌለው ቤዝ የሌለው ድንቁርናን የሚያስተምር ትምህርትን የሚያንቋሽሽ ሰግጥ ማግጥ እያለ የሚያስተምር የሌለ ፍልስፍና ያመጣ ምንም አይነት ትምህርትን ምግባርን ሞራልን ካልቸርን ሁሉ የሚንቅ የሚሰድብ ባህልን የሚሰድብ ሃይማኖትን የሚሰድብ ኤቭሪቲንግ የሚሰድብ መማገጥ መንዘላዘል ከኖርም ውጭ መሆን ዲስኦቤይ ማድረግ እንደዝና የሚያስተምር this is very dangerous very dangerous and I pray for him ጸልይለታለሁ ሊመስል ይችላል እንደ ወረቀት ሰዓት የነደደ ሰማይ ላይ የደረሰ ዝና ሊመስለው ይችላል እንደ ሌሎቹ ወጥቼ አንበሳ ገዛና አንበሳ ትግራዋይ አለለውም because I care እኔ እናት ነኝ ልጆች አሉኝ ስለሰው ልጆች ይገደኛል እኔ አዶናይ ሲወድቅ እንጂ ሲከብር አላይም ያለውት እየሄደበት ያለው ሩጫ ደግሞ is dangerous very dangerous ስለዚህ ማለት የምፈልገው ክቡራት ተኸታተልቲ ዝሓፍትና ከምዚ ዘዳመፅኩም ማያ
زحفتنا باستريا أدوناي كودو إزرائيل زلو ولدو عاقم تزيد أيضا نتقرأين نيوتوبيان ون أو حادقا كودو قنيو نا عاقم كبهالي كبويات لنا زلنا السي حزر ما نافتي كالي زلو أزرارة بزعبا كساقاقركم كبرات تختاتلتي ኢትዮጵያ ድሕሪ 22 ዓመት ናብ ናይ ኣፍሪካ ዋንጫ ከም ዝሓለፈት እዩ ዝግለጽ ዘሎ እስኪ ናፍቲ ቪድዮ ከብለኩም ኢትዮጵያ ድሕሪ 22 ዓመት ናብ ዋንጫ ኣፍሪካ ሓሊፋ ሃገራዊ ጋንታ ኢትዮጵያ 17 ዓመት ንኬንያ 3-0 ብምሳዕሪ ኣብ ሞሮኮ ብዳሎ ዋንጫ ኣፍሪካ ከም ሳተፍ ኣረጋጊጣ ዘላ እምበኣርከስ ክቡራት ተኸታተልቲ ሎሚ ዝነበሩና እዋናዊ ዛዕባታት ነዚኦም መስሉ ነዚ ቻናል ሓደሽቲ ዝኾንኩም ሰብስክራይብ ነዚ ቪድዮ እንትፈትኹም ድማ ላይክ እንዳገበርኩም ክትወፁ በዚ ኣጋጣሚ እንዳሓተትኩ ብኻሊእ ትሕዝቶ ክሳብ ንራኸብ ሰሰናይ ንዓኹም ብሩኽ መዓልቲ